هلا فهمت ليش بدك تجدد غرفتك وتشتري تخت وخزينه جديده. اتاري كان مخطط تتجوز بالسر. هلا بالسر بالعلن تجوزنا وخلينا يبلطوا البحر. لا انا ما بقبل. لك بابا خلاص ايش هالحكي؟ زينة صارت مرتي. لك بنتي اهلك بيعرفوا فين انت؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. هلا بيكونوا اهلها قوموا الدنيا عليها. انا بكره بروح لعند ام حسين وبقول لها. ايه ايش بدك تقولي لها؟ بنتك عنا وصارت كنتنا؟ ايه بدي لهم على الحياه، بدي لهم نتجوز بسنه الله ورسوله. لا حول ولا قوة الا بالله. طول بالك يا ابو ايش بك؟ خلاص الا ما يجوا هن ويراضونا. لك ابني انت بالدنيا كلها ما في مثل حكايتك. طيب ممكن تقول لي هلا انت مع مين تقتلت؟ مع جماعة ما بتعرفون مشان السياسة. ما بعرف هالسياسة لوين بدها توصلنا. منيح ما موتوه. مين؟ انا ماما افتحي. يلا اهلين ماما. فينه؟ مساء الخير. اهلا وسهلا. احمد ايش صار؟ ما في شيء. تفضل يا ابني يا مراد تفضل. تعال شوف ايش صاير معنا. ايش صار لك؟ صار لي خبر في الخان. بالقتلة؟ ايه نعم. تفضل استريح. والقصاب ابو حسن ايش دخله؟ هلا ابو الخويريف هو اللي ضربك؟ ليش ما حكى لكم ايش صار؟ لا ما حكى لنا. ابني مثل اليهودي ما بتاخذ منه لا حق ولا باطل. هلا ايش بدي احكي لكم؟ يعني اذا قلت لكم ابو حسن القصاب هو ضربني ايش كنتوا تعملوا؟ مشان السيد كمال ما هيك؟ ايه. زينة شلونك؟ أهلين سعاد. احمد وزينة تجوزوا. تجوزوا؟ شلون هلا تجوزوا؟ على بياض. الشيخ علي قرا الفاتحة. وهي لها علاقة؟ لا ما لا علاقة، هذا ما بيعرفوا. والله يا ابو عبدو انت ما حدا بيحسن لك يا خيو. لك كانوا عم يضربوها ولسه كمان كانوا بده يحبسوها، بصراحة ما عاد تحسن تتحمل. قصة محسن لا راحت ولا اجت. ما بقيت أقدر أتحمل يا سعاد. يا مراد لازم ابو محسن يعرف فين بنته. والله يا عمي انا بيني وبينه ما في طيبات. إذا كان انا بروح يلا. لا خلاص يا ابو، بكره الشيخ علي بده يروح يحكي معهم، هيك اتفقنا. ايه بكره كثير. اهلا بجنوا عليها. انا من رايي روح خبرهم احسن. لا يا حجي لا تروح ولا تجي لا يقوم يسمعوك كلمة كبيرة. احسن شيء خلي الشيخ علي بكره يروح يحكي معهم. وهلا الشيخ علي هو اللي كتب الكتاب؟ وابو عادل وعبد السلام شهود. عقلهم اصغر من عقل ابني. وهلا محسن فكر حاله رباك يعني؟ وكان جايب معه محمود لحتى يكون كمان شاهد. يعني محسن هو اللي كان السبب؟ ايه نعم.